سمكوهم كاين واحد الجنب، الله يبارك فيك. مازال كاين لا محاصله. مشى غير دراري صغار. ها. دراري صغار كاع راهم داخل. الله اكبر، ما قدروش يجبدوهم خو. ها. الله اكبر. واحد البوليسي تلاح المراة هكذا جبدوها له، ايه مرت خويا وبدا. الله اكبر. والله زوج بنات صغار يماهم ماتت قدامهم. الله اكبر، الله اكبر. واش يفوها؟ هذا واش يفوها؟ كيفاش هرب له هذا الكار؟ ما فهمت انا. باش من خط يخدم الكار هذا؟ غاية. رغايه. رغايه الجي. واليوم الجمعة. انا كانت الكار قدامي، وليت dévier رحت ليه ومن بعد. كيفاش هرب له؟ ما فهمتش كيفاش هرب له الكار، كان يجري. كان يجري وهبط على الجهة اللي من هنا، كان رايح direct فوق ال pont رايح. ها؟ هذيك يجبدوها، هذيك راك يشوفوا رجليك. وعلى بالك اللي كاين له حل لا هي تلصق. علاش غارق؟ ماشي غارق 3 متر، بصح كاين الاخرى الغرقه. الغرقه هذيك هي اللي ما قدروش يجبدوا بها. هي على الاول كانت سهلة، علاه الكار ما هبطش مع الاول. صح صح. فهمتني؟ صح. كانت هكذا الاخر يقدروا يطلعوا الكاروات ويجبدوا بها. صح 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 صح. صافي واحد ما عنده الحاصلة، شحال مازال حاصلين، واحد ما على بالو. شيفور ما على بالو شحال عنده ركاب. شيفور كانوا يهضروا معاه قبيل، كان conscient شوية يهضروا معاه، ما على بالو شحال عنده. هذه الكار طويلة ولا صغيرة؟ شنو؟ الكار تاع الغاية طويلة؟ لا ماشي طويلة، لا لا ايسوزي. ايسوزي. هذه هي l'équipe. قال لك الكار كيطيح مع الاول، كانوا قادرين يجبدوا واش جبدوا، ومن بعد كيهبط كان الغرقه من تحتها، ما قدروش يجبدوا الناس. صافي الناس مازالها حاصله. اي والله علاش راك تصور؟ والله هذول اللي جبدوهم. هذول اللي جبدوهم. الله يرحمهم يا اخي. هذول كاع الله يرحمهم. الله يرحمهم هذول. إيه الله اكبر، هذول اللي جبدوهم على الاول. هذول اللي جبدوهم على الاول ميتين كاع هذول كاع الله يرحمهم. الله يرحمهم ان شاء الله. الله يرحمهم برحمة الله ان شاء الله. الله يرحمهم برحمة الله ان شاء الله. الله يرحمهم برحمة الله ان شاء الله بهذه الجمعة ان شاء الله. اسمع خويا، اسمح لي يا تليفون يحولك، تليفون يحول، ديروا حاجة في غاشي التليفونات ودبر راسك. تليفون العالم قاعد فيه هذا تليفون ديروا حاجة ان شاء الله. اسف الله بسم الله. شحال التليفون يا ربي؟ الله يوسف يا يوسف. والكوفه. الو، وش راكم لاباس؟ الحمد لله امين. انا ايه بزاف، كاين بزاف. مازال يجبدوا. اللي جبدوه موتى. Parce que حصلوا في la boue، كاين la boue تحتها. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. او جبدوا خمسة حيين. خمسة جبدوا حيين خمسة. جبدوا حيين، جبدوا حيين شوية. خمسة حيين. الشعب اللي جبدهم. الشعب اللي يعاون. Eh oui eh oui، جبدوا خمسة دراري، mais الباقي هم حاصلين ما قدروش يجبدوهم. مازال ما بانش، قال لك بلي كان يجري. D'accord، صحيت صحيت صح صح. صباح لاباس الحمد لله. ادخل على الجيب خلينا يخدم جوارح والصحة. دقيقة l'équipe باش نزيد من مليح. Bon l'équipe، دعوا لهم بالرحمة اللي ماتوا، راهم مازال كاين بزاف في البيس مازال حاصلين. و l'équipe دقيقة برك دوك نسيو. المهم فيها بزاف ضحايا، ربي يرحمهم والله. بالك ينحي لك التليفون، والله غير ينحوا لك التليفون. L'équipe دعي لهم بالخير هكذا، ما قدروش نكملوا ال live، ادعوا لهم بالخير وخلاص، الله يرحمهم. رايح. دقيقة اللي كيفو. ماتوا بزاف. شحال؟ الله اكبر. واقع كاع دراري خو. انا كان عندي الزين. عندك معلومات؟ عندك les détails شحال ماتوا؟ شحال؟ 15 بنادم. الله اكبر. واليوم حاصلين بانوا ولا ما بانوش؟ هم يقولوا واحد الطفلة دوكا باللي قالت لي يما يما الله يعيشك الله يعيشك فتحي عينيك، راني حاب نشوف عينيك. الله اكبر. دوكا واحد قاعد البوليسيه قاعد يمخض لها في صدرها. هو طفله وطفله. هو كي تدي راسه طلع فوق الفوق واش دباح toujours راني في sur place. واش قلت لي؟ لا لا تما كان تما. واحد قال لي 15، قال لي 15 موته وما على باليش. قال لي 15 واحد. ايه شو انت سمعت 15 ولا سمعت 20؟ انت سمعت 20. شوف الله يجيب الخير ان شاء الله. الله يجيب الخير، الله يعطي الصبر لماليهم. اللهم امين، الله يصبرهم ان شاء الله. هيا bon courage العزيز، l'essentiel live تاعك وحبسها باش يكون فيها. Négatif ما حبسش. هولك تحت هولك يا حنون. ده رحلة. أوه. يا بصح قال لي واحد يخدم هذا رغاية. اليوم كنروحوا للحراش تجي معانا. يعني رايح دوكا يديها هذيك ها وتجيب لي. تقدر توضحوا لنا exactement واش صرا في القطاع هذاك تاع الحراش donc effectivement رشيد ساكن. Donc effectivement عندك 18 morts sur place، 18 morts sur place. Donc voilà، عملية الانقاذ راهي مازال متواصله. Donc عندك sur place 18 morts. Mais pour l'information, pour l'information. هذوك Scaphandrier هذا. هاي reçu 5 مع خونا سفيان، راقب الجهاز تاعك خونا رايا 615، عندنا سقوط حافلة نقل مسافرين في وادي الحراش. Actuellement المعلومات الحصيلة النهائية مازال ما المعلومات واش كاين بالضبط، نستفيد بها. خونا رشيد مشكور من شيء، ربي يرحمهم ان شاء الله. رشيد رشيد تعرف pompier ولا شيء؟ تحياتنا اخونا رشيد، كل حال مشكور من جهتك على المجهودات، ربي يرحمني ان شاء الله. Problème ما يقدروش. مشكور على المعلومة، مشكور، ربي يرحمهم تاعنا ان شاء الله يا ربي. رشيد 58، هذاك شوفور تاع لابيوي ذباح طايح بطاطا مقليه. هيا تحياتنا. بزاف بعيدة ها. ناس بعيدة بزاف، تدخل منا حبيبي. السلام عليكم، انا Affirmatif ذبيحة، affirmatif. ايوه، علاش راه محسن؟ واعرة هي. Transmettez ذبيحة، transmettez، هذيك la Calico تاع 70. اش تعرف؟ لازم هي يجيبوها هكا، لازم هي تجيبوها. ماتوا يا خويا، ماتوا يا خويا، شنو خدمة؟ مازال.